I got loyalty inside my DNA. Cocaine quarter piece, got war and peace inside my DNA. I got power, poison, pain, and joy inside my DNA. ازيكم يا جماعه؟ ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ انا ممكن اتفهم ان انتوا الحلقات اللي فاتت ما كنتوش فاهمين كلامي او مقتنعين بيه، بس الحلقه دي انا متاكد ان كلكم هتقدروا تريليت ليها. هتقولوا لي ليه؟ علشان الحلقه دي يا جماعه انا بتكلم عن النيش، وانا موطي صوتي بسبب ان الحاجات اللي قدامي دي كلها من النيش وانا سارقها من ورا مامتي. وانتوا اكيد عارفين ان الحاجات دي مش سهله تطلع، دي بتبقى في كذا حاجه مرحله عشان تقدر توصل اصلا للنيش ده. والنيش ده يا جماعه هو مش مجرد خشب وازاز، ده جواه قصص كان نفسها تطلع للتاريخ. انا عايزكوا بس يا ناس تطلعوا الحاجات الجوايا وتستخدموها، وما تأجلوش القرار ده عشان ما تندموش. طلعونا. الحاجات دي من ساعه ما اهلنا اشتروها وهي موجوده في نفس المكان اللي هو اسمه النيش، وما بتتحركش من مكانها خالص. وعشان اكد لكم على كلامي انا جبت معايا النهارده كده شويه حاجات عينات، وعشان اتاكد ان الحاجات دي ما استخدمتش. بصوا هو لسه الباركود عليها اصلا لغايه دلوقتي. ودلوقتي بقى تعالوا نتكلم عن تفاصيل النيش. النيش بقى جواه معالق وشوك وسكاكين واطباق وفناجين وكوبايات. الحاجات دي اول ما طلعت من المصنع هي كانت فاكره نفسها ان هي هتعيش حياه طبيعيه عادي. هم اتفاجئوا ان هم لا، هم حياتهم اصلا حاجه تانية. هم دخلوا على حياه الشيخوخه مره واحده. لا انت خلاص انت هتفضل في نفس المكان قاعد ما بتتحركش وكده. وكلامي يعني في الحلقه دي للاغلب للامهات. يعني انت دلوقتي انت وبنت خالتك زمان اشتريتوا الحاجات دي مع بعض، طيب خلاص وانتوا لسه لغايه دلوقتي بتتزاوروا وبتروحوا تشوفوا بعض. طب ليه لما تروحي لبنت خالتك ما تاخديش مثلا فنجان قهوه معاكي من النيش بتاعك، وهي تعمل فنجان قهوه في النيش بتاعها، وانتوا قاعدين هتبقوا قاعدين مبسوطين وبتتكلموا، وفي نفس الوقت الكوبايات هتبدا تشوف بعض، يشوفوا ولاد عمهم وولاد خالهم اللي بقالهم سنين ما شافوهمش. وغير كده بقى هي الاطباق دي كانت فاكره نفسها ان هي هتطلع هيستخدموها في البيت، ان هم يقدروا يتحط عليهم اكل ويشموا ريحه الاكل. والمعلقه كانت فاكره نفسها ان هي هتحس بلسعه الشوربه، بس الحقيقه ده ما حصلش. وده طبعا بيأثر على نفسيات كل الحاجات اللي جوه النيش. هقول لك ازاي. علشان هم الكوبايات بيبقوا قاعدين ورا الازاز، هم شايفين ان الكوبايات اللي شبههم بره الحاجات التانية اللي احنا بنستخدمها كل يوم بيستخدموا، وده بيتغسل كل يوم وبيتروق عليه وكل حاجه، ان هم بيفضلوا قاعدين في نفس مكانهم. ولو انت فاكره ان انت كده بتحافظي عليهم، لا انا عايز اقول لك حاجه. انت لما بتبقي قافله عليهم كده وهم ما بيتحركوش ولا بيشوفوا حاجه ونفسياتهم بتتاثر، ده ممكن يخلي ان انت في يوم من الايام تفتحي النيش بتاعك، تيجي تشوفي الكوبايات والحاجات دي، هتشوفي حاجه عمرها ما هتبسطك، وانا عارف ان هي هتزعلك. ممكن تلاقي كوبايه مشروخه، طبق مكسور بسبب نفسيته ما كانتش كويسه. بس برضه يا نيش انا الكلام دلوقتي بوجهه لك انت عندك ميزه مش موجوده عند بقيه الكوبايات والاطباق والمعالق اللي بره. ان انت يعني ماشي انت اتفرقت عن عيلتك لما طلعت من المصنع ده، بس الناس اللي كانوا موجودين معاك وانت اتربيت وكبرت معاهم هم بيفضلوا معاك ما بيتحركوش. مفيش كوبايه بتتكسر، مفيش معلقه بتضيع، معلقه بتتني، شوكه بيحصل لها حاجه. وده برضو ده بقى عن الكوبايات والحاجات اللي بره النيش، هم بيتاثروا بده جدا. هم الكوبايات دي بيبقوا برضو جايين مع بعض وبيبقى ليها اب وام واولاد وكده. لما طفل مثلا يوقع كوبايه صغيره وبتتكسر احنا بنلمها وبنرميها في الزباله عادي جدا. بس انت عمرك ما فكرت اليوم ده بقى بيعدي على طقم الكوبايات ده ازاي؟ ان هم فقدوا حد منهم، وده ممكن كان حد يبقى غالي عليهم، ممكن كان يبقى باباه، ممكن مامته، ممكن اخته. ودي يا جماعه بجد حاجه لازم نركز فيها، ان احنا طالما جبنا الكوبايات مع بعض نحاول نحافظ عليها على قد ما نقدر وما نكسرش منها حاجه. ولو حاجه من الكوبايات دي اتكسرت او الحاجات اللي انت كنت جايبها اتكسرت، يا ريت تكسر الباقي كله عشان خلاص يعني ما تسيبش ناس زعلانه وناس مبسوطه، يبقى كله خلاص زعلان، مش هيحسوا كده ساعتها بنفس الشعور ده. يعني الحاجات اللي في النيش دي ساعات بتشوفنا واحنا بناكل مثلا في طبق مشروخ كوبايه مكسوره كده وبنشرب وبنتعامل بيها، وهم بيبقوا بيصرخوا من ورا الازاز يا جماعه طلعونا، يا جماعه استخدمونا، احنا اتعملنا عشان نتشرب فينا ويتاكل فينا، فيا ريت تستخدمونا. النيش برضو كان طول عمره بيشوف الاطفال اللي في البيت ان هو نجده ليه، ان هو ممكن كان كل يوم يبص للطفل وهو معدي من قدامه وبيقول ان شاء الله النهارده هيجازف ويفتح يفتح وياخد مني كوبايه، ياخد مني حاجه. بس طبعا الاطفال ما كانش هو ده كان طول عمرها دي كانت رغبتنا ان احنا نعمل ده. بس طبعا بسبب حكم البيت يعني حاجات كده احداث من الامهات وكده، كنا طول عمرنا بنخاف من ده. بس الكلام دلوقتي للامهات، يعني انتوا عايز اقول لكم ان هم ممكن يوصلوا في يوم من الايام الحاجات دي بيفرحوا جدا لو كره اتشاطت مثلا في النيش وحاجه اتكسرت، بسبب ان هم حسوا بالحياه، شموا هوا، حتى لو دي كان اخر نفس ليهم، بس هو حس ان هو وصل لحاجه طلع بره النيش. فاللي انا عايز اقوله لكم ان انا مش عايزكم توصلوا النيش اللي عندكم ان هو يفرح لو كره اتشاطت فيه او حاجه خليته يتكسر، ده حاجه هتاثر فيه. انا دلوقتي هقول حاجه ممكن تكون صعبه لكل ام مصريه، لو انت قلبك مش جامد قوي يعني سكيب الحته دي. انا مره كنت قاعد مع مامتي وكانت بنتكلم بقى على النيش وكده، فلقيتها هي بتحكي لي عن حكايه حد من قرايبها كان النيش بتاعه سليم ومحافظ عليه ومستخدمه وكل حاجه، ومره واحده النيش من كتر حزنه هو مره واحده الرفوف كلها وقعت وكله اتدشدش.
وهي ساعتها قريبه مامتي هي اتضايقت جدا وزعلت، وساعتها قعدت تقول يا ريتني يا ريتني يا ريتني، يا ريتك عملت ايه. فكانت بتقول، قعدت تقول يا ريتني استخدمتهم، يا ريتني اكلت فيه، يا ريتني شربت بالمعلقه دي، يا ريتني شربت كوبايه قهوه من الفنجان ده. فانا يا جماعه مش عايزكم توصلوا للمرحله دي، ومش عايزكم تندموا ولا تقولوا يا ريتني، فاستخدموا الحاجات اللي في النيش عندكم. الغريب بقى ان الحاجات اللي جوه النيش دي عمرها ما اشتكت ولا زعلت مننا برغم قله اهتمامنا بيهم، زي ناس كتير قوي في حياتنا. وكل يوم بيصحوا بيبقى عندهم امل جديد ان احنا النهارده ممكن نطلعهم بره ناكل منه او نشرب فيه حاجه او حتى نقدم فيه حاجه جديده للضيوف. احنا اللي وقتنا بيجري وهم اللي واقفين، بس الحقيقه اللي بيتحبس هو اللي بيتألم اكتر. والنيش لو كان بيتكلم كان هيقول كلمه واحده بس: طلعوني. طلعوا الاطباق اللي استنت مناسبات وما حصلتش، طلعوا الكوبايات اللي كان نفسها تحس بميه الساقعه، طلعوا المعالق اللي عايزه تخبط في طبق فته يوم الجمعه، وطلعوا الفناجيل اللي كان نفسها يتشرب فيها كوبايه قهوه سخنه وقت العصريه كده في روقان. طلعوهم وخليهم يعيشوا الدور اللي هم اتخلقوا عشانه، لان في الاخر الحياه مش للزينه ولا للعرض ولا للذكريات اللي مركونه، الحياه للاستعمال وللحركه. يمكن لو طلعنا الحاجات اللي جوه النيش هنحس ان هي زي البشر، لو اتحبست تموت ولو طلعت تعيش. يمكن يا جماعه الحاجات دي كان نفسها تبقى جزء من حياتنا، مش بس موجوده كديكور على الرف. طيب انا مش عارف الحلقه دي يا جماعه. باي باي.